يلاحظ الذين يؤرخون معارك الأدب فيما مضى أن هذه القضية قد أثيرت من قبل، وقد انقسم الأدباء بين مدافع عن العامية ومدافع عن الفصحى. فهل تعتقدون أن ما يثار الآن حولها هو في الحق قضية تشبه القضايا المزيفة؟ ليست مزيفة مطلقا. اللغة الفصحى هي الطريقة الوحيدة إلى تحقيق الوحدة بين الأمم العربية. إذا كتبت بالفصحى فهمك العرب جميعا من المحيط إلى الخليج كما يقال، وإذا كتبت بالعامية لم يفهمك إلا عامة المصريين، والفصحاء أو أنصار الفصحى يفهمون العامية ولكن يضيقون بها أشد الضيق. مثلا إذا كتبت باللغة العامية فالعراقي لا يستطيع أن يفهمك، والمغربي لا يستطيع أن يفهمك. وإذا كتب المغربي بلغته فلن نستطيع نحن أن نفهمه. ولا أنسى عندما زرت المغرب الأقصى وكان المرحوم محمد الخامس قد استقبلني، وكان يحدثني ويقول في الحديث إنه مسرور جدا، يريد أن يقول إنه مسرور جدا من موقف مصر بالقياس إلى استقلال المغرب. فكان التعبير: نحن مسرورون من الموقف ديالكم أمام قضية الاستقلال. فديالكم هذه لم أفهمها إلا فيما بعد أن سألت عنها، لما خرجت من عند الملك وسألت بعض إخواننا، وأظن أني سألت الأستاذ مستشارنا الثقافي في ذلك الوقت، فهو الذي فسرها لي. وكنت أتندر بها طول إقامتي في المغرب. ولا أنسى عندما بدأنا نسافر من المغرب وركبنا السفينة وتركنا المودعون، كلمتهم من بعيد فقلت لهم: وجهوا التحية مني إلى البلاد ديالكم. فضحكوا وضحكنا.